السلام عليكم احبابنا، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة نحكيو فيها على la catégorie تاع الناس المقلقين، mais vraiment الناس المقلقين تاع الصح. منين حنبداها لك، منين حنبداها لك، ما تقلقش ما تقلقش. اش كاين اش كاين؟ تحركت اللومبه تاع الدار. جاي تقولها لي هكذا في وجهي، اكحب نروح نقتلك شي واحد انا. ما فيها والو، ما فيها والو، ما فيها والو، ما فيها والو. هذه الكلمة تقتلني انا. اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي، اليوم طيح الروح. هادو الناس المقلقين تلقاهم كاع مدايرين في بالهم باللي باش تنحي التقلاق لازم. واش نتايا ما حبوش كاع يريقليو الكوار تاعك هادوما؟ ما تجبدش هاد الكلمة، انا تقلقت. ما تقلقش ما تقلقش. هاك الحمد لله يا رب. خلاص c'est bon هكذا. ça va ça va، ريحت شوية يا خويا. ويقول لك زعما التدخين مضر بالصحة اخو. يا اخي تشيحين يا اخي، وباش نكالميو روحنا باش. هادو المقلقين généralement الناس اللي تعرفهم تصبر عليهم، بصح هي الواعره كي تتقلق وما على بالكش مع من تقلقت. واش بيت جدك علاش دير لي code phare؟ يا اخي انت راك جاي ليا. ما ديرليش code phare، انا نقتل على جال code phare انا. خلاص ما كاين والو، اسمح لي. كاين، ما نسمحش يا اخي، يا اخي حمار يا اخي. انا حمار؟ انت حمار. بالك زيد تعاودها. ما تدخل عليش انا، تخرج هنا راس الراس. يا ودي روح خلاص روح روح. ما نروحش يا اخو. شوفوا يا ناس شوفوا، يديروا code phare وما يتخباو، حمير هذوما. يا اخي حمار شتو؟ انا حمار. انت حمار. انا حمار. شوف نضربك. ما كان والو ما كان والو ما كان والو. شكون اللي ما كان والو؟ جابها الشيطان، جابها الشيطان يا خويا. الشيطان هاي يدخل خلاص. ماشي راجل ماشي. généralement كي تصرا هكذا هادو المقلقين كي ما يقدروش المول الفول يرجعوها على عباد واحد اخرين. انت تحصل في الشيطان. هذا كاع على جالكم، هذا كاع على جالكم. بالله فمك ما تهدرش ما تهدرش. ما قدرتش دورت علينا. كاين واحد la catégorie تاع الناس يكرهوهم العباد المقلقين، هما هذوك العباد اللي تلقاهم calmes calmes بزاف، باردين قلب ويقتلوك بالقدر. واش بيت جدك، واش بيت جدك تخرج لي هكذاك؟ اسمح لي حبيبي بزاف الله يسترك. ما كاين لا اسمح لي لا والو، هبط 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 ضارب لي انا. je suis désolé نبوس لك راسك يرحم والديك. ما كاين لا désolé لا والو، سبني سبني باش نضربو. عيب عليا نقول لك كلام ما يليقش بك، اسمح لي حبيبي. كيفاش سمعت ما تضربش ولا كيف ما تهبطش؟ انت منور الله يبارك وباين بلي ال son تاعك انت، اسمح لي تعيش. تسمى تخدمني بالخضر راه انت. مش شحال واعرة كي يطيح واحد مقلق مع واحد ماشي كاع مقلق. خلات علينا يا محينك. ما فيها والو، ما تقلقش، بالعقل على الاعصاب تاعك. ما نحلمش الاعصاب، مقلق انا مقلق. ما فيها والو، راطينا الدخلة دوك ندخلوا في la prochaine. بارد قلب انت يا راطينا الدخلة وجاتك normal يا حبيبي. يا وكل عطله فيها خير. ايما هادو هما المتو اللي نكرههم، ما تزيدش تعاودوا هذا. شوف دوك نحكي لك نكتة نضحكك ويروح لك كامل تقلق. شوف قال لك واحد تقلق ايه مات. هيلا. على كل حال هي مليحة تكون انسان calme، بصح شنو كاين هذوك اللي يهلكوها بال calme. شوف انا نقولها لك، الحمار كثرت فيها الهضرة على فاميلتك. يا ودي تشابه اسماء برك. واش من تشابه اسماء يا ودي؟ كنت مع مراد بدا يهضر لي على الاخت تاعك يا خو. لا لا بالك وناوي الحلال. مراد الحومه كاع على بالهم واش يكون. انا لو كان جيت في بلاصتك دوك نروح نقتلو يا محينك. ما فيها والو، انا عاهدت نفسي ما نتقلقش. والشرف والشرف يا جدك. انا ما نتقلقش يا اخي، موسوسين يا اخي. انا ما فهمتش وإذا ال climat ولا l'Algérie اللي اثروا على les nerfs تاع البنادم، mais كاين واحد الوقت يكون فيه التقلاق في l'Algérie في اعلى درجات تاعو. يا خويا انا رمضان يهلكني، انا على بالك علميا كي ما تاكلش تتقلق يا خو تتقلق. والله غير عندك الحق بيبي، رمضان واعر يا واعر. والله غير يدير تقلق رمضان يا خو. واش خو؟ واش هادي يا واش هادي واش؟ لك واش برك؟ علاش تقول لي واش؟ عباك باللي انا راني رمضان راني صايم تجي تقول لي واش؟ قلت لك واش؟ نفطر رمضان على جالك انا. الشيطان انا الشيطان. والله ما تصرى والله ما تصرى والله ما تصرى والله ما تصرى والله ما تصرى. علاش تخلط فيا؟ علاش تخلط فيا؟ mais juste مور الفطور كي تتعمر الكرش الناس يعاودوا يوليو لعقولهم ويروح هذاك التقلاق، بصح شنو ما يروحش كامل، لا يقعد شوية. المهم يا اخي دوكا تكالميت شوية. يا ودي هذا كاع الشيطان الله ينعلو الغزيل اللي دارها بيناتنا. هو la faute تاعو يا خويا، ما كان والو الشيطان هذا. يا ودي انا المرة نتلقى بلا ما نفيق، دائما نتلقى وفي الليل نعاود نرجعها. ايه في النهار ما تكونش في عقلك يا خويا، بصح شنو اسمع ما تحسبش تلقى هذيك. المهم حبيبي يا اخي سمحت لي. لا لا حبيبي انت تسمح لي. كيفاش حبيبي انت اللي تسمح لي؟ لا لا خو شوف انا خطيت راسي مليح، قعدت في راس الجبل، خممت très bien، لقيت روحي غلط. انت تسمح لي خو. انت اللي تسمح لي حبيبي. اوا خو انت تسمح لي. كيفاش هذا؟ انت اللي تسمح لي. اسمح لي. اسمح لي. اسمح لي قلت لك. كانت هذه الحلقة تاع اليوم على المقلقين في l'Algérie، j'espère تكون عجبتكم. نسلموا على كامل المقلقين، تسمى على كامل les Algériens. انا ما بقي نقول لكم كالعادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش. اي ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube، كليكيو عليا، كليكيو هنا، كليكيو هنا، هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. يا واش تستنى؟ يا كليكي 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 هنا.